المهم هو حيكون المحور بتاعه الأساس بتاعه اللون. هو اسمه شنو اللون؟ احنا بنقول له بصلي. هو ما بمبي وما برتقالي، كورال. كورال كولر، يس. السلام يا حلوين، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية ان شاء الله. الليلة عندي لوك كده برضو، طبعا كالعادة انتوا عارفيني انه انا عندي لوكات. هيكون في اكسسوارز تاني يعني هتكمل لي اللوك. المهم كل اللون المحور بتاع الميك اب هيكون على كورال. يلا نبدأ الفيديو.
خلصت اللوك تقريبا، لكن طبعا ما خلصت للنهاية زي ما متعودين. دقايق خليكم معي تشوفوا شكل غريب النهائي. officially I'm an African queen. رايكم شنو في اللوك؟ اتمنى يكون عاجبكم. طبعا اللون الكورال لقيت ما عندي اي درجة تحديدا كورال، عملت خلطة لغاية لما وصلت لللوك دي للدرجات دي. الاكسسوارز وريت لكم قبل كده، دي اصلا موجود عندي زي ما وريتكم، كان من الحاجات اللي كنت بجيبها من تشاينا، ما كان عندي له حلق، ده لقيته في 4 ديل. والطرحة حاولت اربطه بطريقته لقيته قدرت عليه. هم طبعا very elegant و very chic و very اي حاجة جميلة يعني. ده الاوفر لوك بتاعي to transform to African queen. اتمنى يكون عاجبكم. لو عجبكم الفيديو والميك اب حابين تشوفوا، ما تنسوا تعملوا اشتراك، تعملوا سبسكرايب في المربع الاحمر، ودوسوا على علامة الجرس على اساس انه كل ما ينزل لي فيديو بتاع افكار كتيرة لسه هتشوفوها مني تجيكم بها نوتيفيكيشن. اتمنى الاقيكم في فيديو قريب. باي.